السلام عليكم يا جماعة، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Bon مجموعة، اليوم شتا، شغل صبت الشتا تغيمت، قلت نهبط ندير فيها entraînement في الشباب كاع. So دوكا نروح نونطريني بلاصة جديدة، mais بصح هاي شوف، هاي prise de هيك ما في نونطريني هنا لداخل هنايا، وهذه بلاصة راهي لهنا وانا نسكن من هنايا. So اسمها هذه بلاصة عندها واحد العام ونص هي لهنا، وانا ما كنتش نجي ليها لاخاطش والله ما على بالي علاش. Anyway دوكا حبيت نقول لكم باللي درت intro جديد، خليكم تشوفوه ونعاود نولي لكم. 3, 2, 1, check complete. Yeah. Okay. Okay. Yeah. I do not miss. Ay. Started from Cali and now I got bitches in Europe. They singing my shit. Remember, it's never the critic who counts. ان شاء الله يكون عجبكم ال intro هذا، شغل درتو à peu près صح، طولت معاه باين شكون نرسم بال frame. خلونا منها بدلوه ال intro باين باش يبقى هكذا، نزيدو نطوروه اكثر. راني دخلت البلاصة هادي، mais بصح اني شغل اكتشفت علاش مانيش نجي لهنا، مازالها مغلوقه، ما فهمتش انا علاش. Les agents يفتحوها بالوقت ولا ما على بالي. دوك حتى هدرت مع l'agent باش دخلت. واش راني نشوف انتيك شوية، مازال ما شدرتهاش كاع، بصح دوك ندورها ونديرو شوية les lignes شوية حفايس. يا قوة ولا بلاصة قوة. هنا حنجي لهنا. لابسه مليح، الرمل مازال ما راحش، okay اكزيستي، ومعمره les obstacles بزاف قوة، معمره les obstacles بزاف بزاف قوة. انا لقينا spot جديد، دوك نبدا ندير balancement في الارجوحه هذه ونجبد arrière backflip ندور. I fell into deep. جيت باش ندير ال line لهنايا، قصت رجلي خبطها هنا. Okay. حسيت انا قلت ما فيلميش دوكا بال GoPro، ندير حفايس خفاف نشوف بالتليفون روحي كيفاش راني، وبعد ندير بال GoPro قصت روحي. Oh baby, baby, baby. Help me on my feet. هذوك تسينيالي رجلي في قصة نفخت شوية وتوجه، زعما كي راني ندير زعما les mouvements تاعي نحسها توجه، زعما راني راح نروح غير بالعقل. So دوك نعاودو another one اللي راح نديرو فيها التعديلات خفيفة، نقصو عفايس اللي راهم يتقبونا ال flow، parce que ماشي كاع les techniques اللي ديرهم تاع ال flow زعما بان لي يزيدوك ال flow، غير في بالك باللي كاين اللي يتقبوا لك ال flow، هذه هي لازم ما تشارجيش بزاف، تعرف شغل تعطي لها كل واحد عفسه تعطي لها حقها، هذا ما باش تبان flow كل عفسه تعطي لها حقها وما تشارجيش في line واحد، دير بزاف les mouvements، فهمتوني كيف؟ هذا ما انا تاعنا تاع الجزائر دوكا بلاصة قد هاك يدير فيها كاع les mouvements اللي يعرفهم، واحد قدام واحد مكرفص، شغل ما كاش فايده، فاهمين؟ Les mouvements تاع ال flow دايما مديونين اللي تتحرك بيهم، تبوجي من بلاصة لبلاصه، ماشي مديونين باش ديرهم في بلاصة واحدة. Okay كي تكون تونطريني اونطريني كيما تحب، ديرهم كاع في obstacle واحد، ما ديرهمش كاع، mais بصح في les lines تاعك اعرف استعمل مخك. Pourtant شغل كي بديت انا ايامات الاولين تاوعي كنت نحب بزاف نتعلم حفايس، بعد كي حبيت تبدا tricking قالوا لي gambier صاحبوا لي ديرت الحالة، كي صعبت الحالة gambier طولت معاهم ما درتهاش، بعدك هذه المرة سمعنا درت. واعر ويا déjà ما كاش واقف، واقع ما عندي وقد درتها شي خطرات تزهر وسيبها. Normalement ماشي هذه هي، على بالي ماشي هذه هي، راني نغلط. عندي défaut تاع رجلي تحبس نتيريها، هاي تحبس وما تعاود تقلع، ما لازمش تكون هذه. و défaut deuxième يديا راه موراي، سماش نقدر ندير frein بها غير الا خرجت يديا. Baby, baby, baby. Help me on my feet. Help me on my feet. C'est bon، خلصوا لي les nerfs خلاص. واش راك داير دوك فيهم؟ شوف هبلتوني يا طه. انا هذا جيت هبلتك عاد. هذا اللي هبلك. ايه. وانتم لا لا. لا لا لا، انا ما نهبلش الناس. الناس يهبلوكم. والو ما تفاعلش، هاني عيان، انا عيان من الاخر، ماشي نهاري اليوم، ماشي نهاري. So مجموعة كما شفتوا ما حالفنيش الحظ اليوم، ماشي نهاري من الاخر، كاني نطيح بزاف حفايس باش علاش كيما كامبي الاخر تكنيك على بالي بلي technique، mais بصح زعما rotation double frein ولا دخلت تكنيك شريكي مانيش نونطريني. نشوفوها البلاصة هذه جينا نشوفوها برك، ما جيناش باش نونطريني برك. انا شغل شاركت معكم درت شوية les lines، mais next time ان شاء الله خربشها خربشها مليح لازم، ما next time ما كانش كيفاش. هذا ما كان، ونشوفوا الفيديو الجاي ان شاء الله.